ماكو جحش. ارفع راسك يا عرصم، قلت لك ارفع راسك. استنى. بيقول الزلمه شو ذنبه هذا استنى استنى، اتركه اتركه. خليك طلع فيه، طلع فيه يا حيوان، طلع فيه. شو اسمك عرصة؟ بدك مشق الجيش؟ لا والله طلع فيه لك حيوان، طلع فيه. في عالم، اسألوا اسألوا، في عالم، في عالم معه. ايش الاسماء؟ جر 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 عالم، عالم معه ولا هون؟ لا خلينا نطرين امر من العرعور. اتركوا، قل لا اله الا بشار الاسد. لا اله الا هو الشار الاسد. قل لا اله الا بشار. لا اله الا هو الشار الاسد. ارصب لك. اتركوا بس، رحمون لك. شو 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 خلص روح. شو روح رحمون. طول بالك، طيب خلص طول بالك بس. في غيره كثير، رح نجيب لكم غيره. لك ولك. قل لا اله الا ماهر الاسد. لا اله الا ماهر الاسد. طلع. لا اله الا ماهر الاسد. طلع العرصة. رح احكيك، طلع فيه، طلع فينا، طلع فيه. ليك هذا الكاس لبي ولا يوسف شمبا. طلع العرصة. طلع. هذا من عايشه الكاس لبي ولا يوسف محمد. لك هذا لمين؟ يوسف شمخ. لمين؟ يوسف. هذا خلص، هذا بدنا نذبحه تحت، هلا بنرميه تحت. الله يسلمك. محمود، محمود. هذا لشهداء جسر الشغل. ما صدق، ما صدق. في عندنا ستي من الضيعة كمان من الربيعة كان يحكي عليها هلا. بيعرفوا فيها. بيعرفوا فيها. قال اهل الربيعة عم يعملوا هيك. شق عن الجيش؟ انا ما ان شاء الله. بدك العالم تنشق؟ لا ما بدي حدا ان شاء الله. لك لا اله الا ماهر الاسد. والله لا لعن. لا اله الا ماهر الاسد. لا اله الا ماهر. يلا خذوه خذوه، خلي هون يا اولاد جيش. خذوه. لك عاصم. خذ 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 عمار عمار عمار. استنى استنى.